السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ اليوم جيت بغيت ندي هاد النجيلات كيف ما كتشوفوا في البحيرة هنايا. واخا الخريف باقي ما شاء الله، الدنجال باقي كيعطي. هانتوما كما كتشوفوا، كنتمنى يكون يبان لكم مزيان. كاينه هادي عاوتاني، كاينه هادي اللي حداها مع الوراق تيبانش. ندير لكم واحد الفيديو. ثاني نشوف الجهة الاخرى. المهم غادي ندي دوك الكبارات، دوك الصغارين ما غاديش نديهم. بحال هادي حتى هي غادي نديها، هي كبيرة هادي حتى غادي نديها. هادو باقيين صغار ما غاديش نديهم الصراحة، ما غاديش نديهم، باقيين صغارين. راهما لتحت تيبانوا ما شاء الله، جايين شي 6 3 هنايا بلاتي، 3 تقطعات، 3 ها هما تيبانوا ليكم. القطة معايا هما عاوتاني لتحت، ها هما كاين تبارك الله. حاط هاد الشجرة بالضبط، حاطاها ثاني وحده لتحت، نوريها لكم. ها هي عاوتاني، هاني عاوتاني، ها وحده عاوتاني في الارض، ها هي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تخليو ليا لايكات وكومونتيرات زوينين بحالكم. هذه غير شجرة وحده اللي دايرة هاد ما شاء الله الدنيجيلات كاملين، شجرة وحده. غادي ناخذ دابا جوج، واقيلا غناخذ جوج صافي نديو معايا للدار. ناخذ دوك الكبارات كما قلت لكم، ها هما بحال هادي غنتفى هادي، ونزيد وحده اخرى هادي كبيرة حتى هي. الصراحة كيبغي يتقطع بالموس، انا ما جبتش معايا الموس. ها هما كيف ما كتشوفوا، غادي نديها جوج زنجالات. شوفي الا كانت شي وحده اخرى عاوتاني كبيرة غادي نديها، لقيت غير الصغار غادي نخلي غير الصغار. غندي حتى هادي، هادي تاهي في الارض غنديها مع متقله على الشجرة. الاخرين غادي نخليهم يكبروا. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، غنوريهم لكم هنا. ها نتوما هاد النجيلات هما اللي غادي ندي كبارين. ما هادو اللي غادي ندي دابا. هذيك الوسطانيه واخا صغيرة واحد شوية، ولكن لانه بانت ليا بحال كلاها الدجاج، داكشي علاش غادي نديهم. حتى هي كما كتشوفوا راه هي كلاها من التحت، خلاش فيها، غادي نخلي غادي يزيد يكمل عليها. غادي نهز النجيلات ديالي. هاد الدرجة هادي مع كان عليها السلاوي، كنا السلاوي بحال هكا كنا كيدير الورقة ديالو كتعرش وهذا فوق هذا، صافي مرداتو لينا. ها هو طايح هنايا. صراحة كان جاي زوين، ولكن دابا تكا مع السلاوي كان كله ناض عليه، وكان ثقيل مع السلاوي ثقيل كله طيحو. هذا الكرافس ديال الحريره كيف ما كتشوفوا، كرافس ديال الحريره. صراحة واخا جا الخريف باقي شي خضرة باقه، بحال دابا مطيشه هي باقه، ها هي. ولكن هذه دابا ما كتحمارش، دابا كنديوها بحال هكا، نقدروا نديروها في النخاله باش تولي حمراء، ولا نخليوها بحال هكا كنديروها في الكسكسو بحال هكا. حنا ما تنطحنوهاش، نديروها بحال هكا تنخضروا بها بحال الخضرة، يعني ماشي بحال المطيشه الحمراء تطحن وتدار بحال la sauce، لا هذه تنخليوها بحال هكا، تنحيدوا لها ديك النباته ونغسلوها وتنديروها. نوريكم حق الفليفلات، فلافل، ها هي الفليفله راه هي كتبان لكم. غندور من لهيه باش نصور داكشي مزيان. هي الفليفله. فليفلات كيف ما كتشوفوا، هي الاخرى حتى هي كاينه لتحت. غنزيد نخليهم يكبروا واحد شوية، ما جاوني باقيين صغار، خليهم يكبروا. شنو نوريكم عاوتاني؟ خرشف اللي هو اللي دابا ولا طاغي هنايا، ها هو. هذا كان كرم وما حشيناش، بغينا نخليو الزريعه تنخليو هكا، هادو تيكرمو تنخليهم داك القوقات ما تنحيدوهمش، تنخليوهم. دابا هادو كتجي امي مسعوده كتسوسهم، كتاخذ منهم الزريعه. وريتهم لكم واحد المرة، كنا في واحد ال live ووريتهم لكم. كناخذوا الزريعه ما تشريوهاش، تنخليوها تناخذوها. بحال دابا مطيشه عاوتاني حنا تنخليو الزريعه دائما، بحال السلاوي خلينا واحد السلاويات كبار. انا نوريكم باش تفهموا. بحال دابا هاد السلاويه خليناها كبرات وكرمات. دابا هادي من العام الجاي غنخزنوها حتى العام الجاي، نحطوها فوق الدار ولا فوق شي بحال هكا، شي لعيبة هنايا فيها الشمس. والعام الجاي ان شاء الله نهرسوها وناخذوا منها الزريعه، ما نشريوهاش. ثاني الخرشف، يا سلام. بقى مع البرد. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تخلوا لي لايكات وكومنتيرات ديالكم. هي سلاويه عاوتاني شفتوها كبيرة. هذا الدرايق الملس، هذا ما تيديرش كرموس، هذا غير ملس، تيبقى غير هكا، عطي غير المنظر. راه مطيشه باقا خضرة كما قلت لكم، هذه كتبقى بحال هكا، ما كطيبش. هذه فيها هذه ديال القرعة ديال الكسكسو، تقدر تجي عاوتاني، تقدر ما تجيش مع الخريف، تيعكز الخضرة صافي ما كتبقاش طيب، يعني ما كتبقاش تعطي. خرشف عاوتاني المنظر ديالو يا سلام، كاين البرد. هذه المخينزه كرمات دابا صافي، ولكن مع ما حشيناهاش الزريعه كطيح. العام الجاي عاوتاني تنوض، ولا عاوتاني في الشتاء عاوتاني تنوض. يعني هي كتبغي غير الماء، كطيح الزريعه تبقى في الارض، كتجي الشتا ولا كنسقيو كتنوض عاوتاني، ما كنحتاجوش نزرعوها، يعني كتنوض هكاك. هذه بطاطا، بطاطس تدير الورقة عادة باش دير ديك النويويره البيضاء، عادة باش كتولي زعما خاصنا نهزوها، زعما صالحه زعما ناكلوها. دابا باقا صغيرة تدير ديك النويويره البيضاء. ما شكلها الدجاج. كنتمنى يجي يعجبكم هاد la vidéo، خليو لي الكومونتيرات الزوينين. هذا هو السلق، ماشي الخبيزه، لا هذا السلق، ها هو تيتباع حتى هو مزيان بزاف. تياكلو. غادي نختم لكم بهاد الشجرة ديال الكرم، ها هي جاية هذه الصغيرة، جاية هذه عاوتاني زوينة تتهبل، وهذيك اللي كاينه كبيرة déjà كنت مصورتها لكم كبيرة، وهادو جايين صغيورين. الخبيزه ها هي ولات. صراحة كطيح الشتا ما شاء الله عندنا حنا في البادية، كي جميع النباتات تينوضوا. تبارك الله كي ولات.